جديد الحضارات. في بلادي ملاهم موسيقى صاخبة، كؤوس نبيذ، مركبات فارهات، طاولات خضراء وحانات. في بلادي إرث جديد من الحضارات. في بلادي أصبح للجمال ملكات، أثوابها قصيرة وأحمر الشفاه عندها يستفز الشهوات. جديد الحضارات علمنا أن المال مقياس الرجال، والدلالة أحدث مكيال للنساء، وأن الحياة مرح وبذخ ومفاخرة وانغماس في الملذات. جديد الحضارات أقنعنا بضرورة حب الذات والشراهة في اكتساب المقتنيات واتباع آخر الصيحات. ألهانا في برامج تقديم الأغنيات، السهر في النوادي والرقص الماجن في الحفلات. جديد الحضارات أخبرنا أن مبادئنا قصيرة النظر، وأنها لا تصلح لمواكبة هذا العصر، وبأن لغتنا بالية لا تستحق الالتفات، وأن ديننا من زمن ولا وفات، فالوسائل تبررها الغايات، ولا مكان للشهامة ولا الصداقات، فكلاهما لا يصلحا لمشاريع أو صفقات. أفهمنا جديد الحضارات أن العلم نور عندهم في الجامعات، فلتهاجر أدمغتنا عندهم لنيل الشهادات. أفهمنا أن شعوبنا ليست مهيئة لنيل الحريات، وعلينا ألا نجادل في قوانين العدالة والمساواة، عندها نحقق راحة البال وننعم أكثر بالثبات. أفهمنا جديد الحضارات أن القيمة المتبقية لدينا هي آبار النفط في بلادنا، فمنها نأكل ونشرب ونترف، ومنها نبني قصورا وأبراجا عالية. أفهمنا أنه لا بأس علينا أن نتبنى من الغرب بعض المسلمات، كأن نغض الطرف عن أخطاء الأقوياء،
ونأخذ عنهم طريقة تعاطيهم ببرود وسكات في المجازر والحروب وعند قتل الأبرياء. ولا حرج علينا بتسجيل مواقفنا في الخطابات والأهازيج والشعارات. جديد الحضارات روضنا، قال لنا احترموا الاكتشافات والاختراعات، تلك قوامها المصانع والمعامل، المدافع والرصاص والقنابل، وذاك الدخان المتصاعد بعد قصف الطائرات. روضنا بأن نهاب الغزاة وأن نروج أنهم للأوطان حماة. محرروا الأفكار من المعتقدات الباليات. وأما سفاكو الدماء والطغاة فعلينا أن نعتاد على مناداتهم بالأسياد ليقبلونا بينهم أحياء في عصور التنازلات. جديد الحضارات أرهقنا بالانهزامات والتردد في اتخاذ القرارات، بتجزئة أوطاننا إلى دويلات ودويلات. جديد الحضارات أرهقنا فخذلنا هويتنا في كافة المجالات. أرهقنا بالحرب، أرهقنا بالرعب، الرعب من كل شيء آت. آه.